السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الصابلي كيجي روعه. المكونات ديالو كما العاده بسيطه وتقدر تكون في اي دار. دونك اول حاجه هي السنيده كنديرو واحد 200 غرام تقريبا، واحد 200 غرام، جوج الكيسان د العنبه حتى لثلاثه ولا جوج ونص. السكر وديما كيكون على حسب الشخص واش كيبغي الحلاوه بزاف ولا لا. الملحه ضروريه في اي تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال القهوه ديال الملحه. اي حاجه حلوه كتجي معاها الملحه غزاله. عندنا الزبيب رقدتو وقرطتو واحد شويه، تقريبا واحد انا ما عنديش بزاف الزبيب، دونك درت غير تقريبا شي 50 غرام هكاك ولا ما كاملاش. واحد شويه الزبيب هنا، تقريبا واحد 100 غرام ديال اللوز كونكاسي، ولا انا ضربته في 1 2 3. تقدروا هذا تقطعوه بيديكم اولا ديروه في لا ماشين كيف ما بغيتو. الزبده عندنا واحد 250 غرام الزبده، ربعه الزبده بالضبط. هذا هذا النافع، تقريبا واحد المعلقه ونص النافع، معلقه ونص ديال السنجلان، خماره د الحلوى الحمراء وخماره البيضاء، ماشي الخماره باردون، الفاني، خماره الفاني، زعما ساشيه الفاني، وثلاثه البيضات. في الصراحه هاد الصابلي كيجي غزال، ولافونتاج اللي فيه، يعني الحاجه المميزه اللي فيه هو انك تقدري تحطيه في الفريغو. انا شنو كندير؟ كنعجن كميه منه. نسيت واحد حاجه بعدا في في المكونات اللي هي الدقيق تقريبا واحد 4 جبانيات كبار. انا حطيت غير وحده هنا، غادي نعاود نزيد. وبطبيعه الحال في الاخر كتشوفوا على حسب لا تيكستور ديال العجينه، الا جمعات وشدات راسها راه يعني خلاص بركه عليها. كما قلت لكم على قبل، هذا الصابلي الحاجه المزيانه فيه انك تقدري تحطيه في الفريغو. انا كناخذ واحد الكميه بسيطه منه كنطيبها دابا، والما باقي كنديرو بحال حريبلات، كنحربلو مزيان وكندخلو في الفريغو. كيبقى الوقيته اللي بغيتو كنجبدو ديك الساعه نقطعو وكنعاود نطيبو، كيجي بحال يلا قديتو. انا غادي نوريكم الطريقه، وغادي نوريكم كيفاش كنحتفظوا به في الفريغو. وان شاء الله نتمنى انه يعجبكم.
كيف ما قلت غادي نبقى نديرهم هكا كويورات حتى نكمل العجين كامل، ومن بعد غادي ندوز نديرهم بعد ما درناهم كويرات. غادي نشدوهم دابا نبداو نحربلوهم حتى نحصلوا على حريبلات. غادي نحربلوهم بهذه الطريقه هذه حتى نحصلوا على حريبلات. ومنين غادي نساليو غادي نصفوهم في بلاطو باش ندخلهم للفريغو كيف ما قلت باش يبردوا. نحاولوا نديروهم كلهم في نفس الحجم. هي طريقه التحربيل كله وكيفاش انا كنفضلهم هكا يكونوا شويه غلاظ، كاين اللي كيرققوهم ومنين كيجمدوا كنقطعوهم صغار. ها هو البلاطو اللي غادي ندخلوه للفريغو بعد ما صفناه في البلاطو. دخلناه الفريغو خرجناه حتى جمد. دابا غادي نبداو نقطعوه. منين غادي نقطعوه نحاولوا نقطعوه ديجا بشي موس يكون شويه ماضي، لان جامد كيكون شويه صعيب في التقطاع. من بعد ما غنساليو التقطاع غادي نصفيوه في واحد الطاوه. غادي نصفوه في واحد الطاوه وغادي تبقى لنا لا مواتي كيف ما قلت لكم غنديروها في ان بواط ونخشيوها في الفريغو. وفوق ما بغيناه عاوتاني نجبدوه نقطعوه ونطيبوه كيجي بحال يلاه قديناه. هذا هو الشكل ديالو كيجي بحال هكذا. ها هو بعد ما صفناه في الطاوه تبارك الله باقا لا كونتيتي فيه كثيره. غادي نشدو هذا الشيء اللي بقى في البلاطو كيف ما قلت ونخبيوه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا، الصابلي باللوز. نتمنى انه يعجبكم. وفي الصراحه زعما المذاق ديالو بنين بزاف وليد بزاف. والحاجه اللي زوينه فيه انه صحي. علاش؟ لان فيه الزنجلان، فيه يعني فيه بزاف المكونات اللي هي صحيه لينا ولوليداتنا. نتمنى انه يعجبكم. ولا كونتيتي اللي عطانا كونتيتي تبارك الله كثيره. كيف ما شفتيو راه درت غير تقريبا النص ديالو، عمر لينا هذه وعطانا عاوتاني داكشي اللي خلينا في الفريغو كيف ما قلت لكم. اي فوالا، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. وشكرا لكم ومع السلامه.